السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا امتحان وطني موحد ديال سنة 2018 اللي هي الدورة الاستدراكية، وغادي نشوفوا هذا التمرين موفمون ديال واحد البارتيكول شارجي فين في واحد لو شون ماغنيتيك كيداير يونيفورم. اذا كما كتلاحظوا عندنا دو بارتيكول هما لا بارتيكول الاولى اللي هي شارجي اللي هي HE2+، ولا بارتيكول الثانيه اللي هي HO2-. بجوجهم كيخرج من البوان اللي هي بوان A. اذا هاد البارتيكول اللي هي HO2+، البارتيكول الثانيه اللي هي HO2-، sont introduits en un point A، يعني كنخرجوا بجوج من البوان اللي هي A بواحد الفيتاس اللي هي فيتاس انيسيال V. هاد V هادي فهي كونستانت، اذا كما كتلاحظوا هنايا فهي خارجه بواحد الفيتاس اللي هي كونستانت. اذا بجوجهم كيخرجوا من هنايا. وهنا عندنا لو شون ماغنيتيك فهاد لا زون هادي، فهاد المربع كاملو كاين لو شون ماغنيتيك فهو يونيفورم يعني كونستانت. اذا كما كتلاحظوا هنا عندنا متجهه عباره عن كرون، يعني المتجهه بي فرا داخله. اذا دائما ملي كنلقاو علامه دايره بحال هكا فرا لو شون او المتجهه فرا داخله. ملي كتكون عندنا نقطه فالمتجهه تعني انها خارجه. وعندنا دائما قاعده الاصابع ديال اليمنى. اذا هذا كنعتبروه هو في، وهذا كيتعتبر هو بي، وهذا هو اف. اذا باش تخدم التمرين كتاخذ ستيلو وتكتب هنا في، وهنايا بي، وهنايا اف باش تجاوب على التمرين. الهدف من التمرين هو اننا خصنا نحددو لا ماس ديال واحد البارتيكول شارج. خصنا نحددوها في الاخير. هي غادي يقول لنا هنا مونطري كو لا ماس ديال هاد او دو موان كتكتب على هاد الشكل. اذا خصنا نحددوها في الاخير. اذا كما كتلاحظوا عندنا واحد التراجيكتوار ديال وحده مشات هنا طاحت في البوين دي، والاخرى طاحت في البوين سي. علاش طاحت هنايا؟ نورمالمون خصها تكمل ديريكت في مسار اللي هو مسار مستقيمي، ولكن بما ان عندنا هاد البارتيكول شارجي كاينه في واحد لو شون ماغنيتيك هنايا، اذا ملي كتكون عندنا لا شارج يعني كو في، وكاينه في واحد لو شون ماغنيتيك اللي هو بي، هنا كتكون عندنا لا فورس اللي هي لا فورس دو لورينتيز. مزيان. اذا هنا كنلاحظ بان لو شون ماغنيتيك كيداير داخل، داخل هذا يعني متجهه داخله، و في طالعه، دونك اف غدا لهاد الجهه. اذا ها هو بي داخل، في طالع، و اف غدا لهاد الجهه. اذا نديرو بحال هكذا. اذا متجهه بي خصها تكون داخله، لان عندنا هنا كروه ها هي بي داخله، و في غدا لهنا، و اف غدا لهاد الجهه. مزيان. اذا حنايا عندنا العلاقه ديال لا فورس كيفاش كنحسبوها. عندنا اف شنو كيساوي؟ هو كو في فيكتوريال بي، بمعنى كانت لا شارج بوزيتيف كو في فيكتوريال بي شنو كتعطينا؟ اف. هنا في حالة ما كانت لا شارج بوزيتيف. اما الا كانت لا شارج نيجاتيف ف كو في فيكتوريال دو بي شنو كتعطيني؟ موان اف. اذا كنلاحظ بان عندنا هنا دو بارتيكول، وحده طاحت لهاد الجهه، وحده طاحت لهاد الجهه. اذا هذه اللي طاحت هنايا فهي لا شارج بوزيتيف ها هي، واللي طاحت هنايا فعندها لا شارج اللي هي نيجاتيف. اذا فين هي اللي عندها لا شارج بوزيتيف واللي عندها لا شارج نيجاتيف بوزيتيف؟ اذا عندنا H2+، فهذا كاتيون، والكاتيون عنده لا شارج ديالو كي كيداير سوبيريور ا زيرو، O2- فلا شارج ديالو فهي Q انفيريور ا زيرو، فهو انيون. اذا هذا التراجيكتوار ديال من؟ ديال O2-، وهذا لا شارج تاعو ديال التراجيكتوار تاع لا شارج HO2+. اذا هنا كما كتلاحظوا عندنا هذا كيمثل كيو في، وهذا يمثل بي، وهذا يمثل اف. هذه قاعده اليد اليمنيه دائما. هنا هذا على هذا متعامد، وهذا على هذا متعامد، اذا فهو متعامد. واضح؟ اذا كما كتلاحظوا هنايا عندنا بوس، يعني هذه كتمثل كيو فوا كتمثل كيو في، كتمثل كيو فوا في، وهي فيغ لو طالعه الفوق. اذا كما كتلاحظوا فهي في غادا نحو الاعلى. اذا هي كو في فيغ لو، هي فيغ لو، هي بوزيتيف.
عندنا لو سونس دو بي لاندكس كتعطينا بي هي فيغ لاغيير يعني داخله. هذا الوسطى كتمثل لا فورس اف، و اف غادا لاغوش يعني لهاد الجهه، بمعنى هادي عندها لا شارج تاعها بوزيتيف دونك راه هي اللي طاحت هنايا، هذا هو التراجيكتوار ديالها. وهادي عندها لا شارج نيجاتيف يعني موان اف طاحت لهاد الجهه. إذا هذا هو السؤال الأول، هذا هو الجواب. إذا هادي مهمة جدا خصني نكون عارفها، لأن ملي كتكون عندي كو في فيكتوريال بي وكانت لا شارج بوزيتيف راه كتعطيني اف، ولكن ملي كتكون عندي كو فوا في فيكتوريال بي وكانت كو نيجاتيف راه كتعطيني موان اف. هادي في حالة ما كانت لا شارج انفيريور ا زيرو، وهادي لا شارج سوبيريور ا زيرو، يعني لا شارج بوزيتيف ديال الكاتيون مثلا، وهادي لا شارج نيجاتيف ديال الانيون في هاد المثال هذا. إذا هنا بالنسبة للسؤال الثاني قال لك اون ابليك دوزيام لوا د نيوتن، خصنا نبينو بأن لو موفمون تاع البارتيكول هي اش او دو بلس اللي هي هادي، هذا هو التراجيكتوار ديالها اللي طاحت هنا. خصنا نبينو بأنها الموفمون ديالها يونيفورم، يعني إلا بغينا نبينو بأن في أن الموفمون يونيفورم خصنا نبينو أن في كونستونت، و تراجيكتوار سيركولير. باش نعرفو بأن تراجيكتوار سيركولير خصنا نبينو بأن لو غايون كونستونت، وخصنا نبينو بأنه كيتكتب على هاد الشكل. إذا هذا هو السؤال. إذا قبل ما نطبقو الدوزيام لوا د نيوتن كنكتبو دائما شكون لو سيستيم إيتيديا شنو هو البارتيكول اش او دو بلس. هاد البارتيكول هادي عندها لا ماس، ها هي، إذا عندها لا ماس، عندها لا شارج ديالها، عندها هنا دو بلس يعني لا شارج ديالها جوج. البيلون كتخضع لواحد فورس وحده اللي هي لا فورس دو لورنتيز اللي هي اف. لو بوا كنيغليجيوه كنهملوه دوفون لا فورس اف. اذا اف اشنو كتساوي كو في فيكتوريال بي. اذا هاد كي هادي ممكن نرومبلاسيها بجوج او، اذا تعطينا اف كيساوي جوج في لا شارج اليمونتير في فيكتوريال بي. اذا غادي نابليكي دوزيام لوا د نيوتن. عندنا اون سول فورس، قوة وحدة اللي عندنا، إذا عندنا لا سوم دي فورس بمعنى اف لا فورس دو لورنتيز تساوي لا ماس نتاع اش او دو بلس فوا ا. دونك غنعوض هاد اف هادي بليكسبرسيون تاعها اللي هو جوج في لا شارج اليمونتير فوا في فيكتوريال بي تساوي لا ماس ام فوا ا. إذا غنخرجو لاكسيليراسيون هنايا ا شنو كيساوي هو جوج او في فيكتوريال بي سور ام. إذا كنلاحظو بأن ليكسبرسيون ديال ا فهو متعامد مع في و بي، متعامدين معاه. إذا حنايا دابخي سيت غولاسيون عندنا ا فهو متعامد مع في، مع مديرين. دونك غادي نكتب ا كيساوي ا فوا ان. اذا ا راه غادي مع الفيكتور اللي هي ان، وحنا في لاباز دو فريني، في لاباز دو فريني عندنا لاكسيليراسيون ا شنو كيساوي ا ان فوا ان بلس ا تي فوا تي. ا ان هو في او كاري على او فوا ان، ا تي هو دي في sur dt fois u يعني فيكتور يونيتير. إذا هنايا ممكن نكتب هاد اكسبريسيون تاع ا قلنا بأنه ا فوا ان، دونك غادي يعطيني ا كيساوي جوج او في بي سور ام. هنا كنهضرو على لا ماس ديال اش او دو بلس، لا ماس ديال اش او دو بلس هي محمولة على ان. باغ لا كومباريزون هنا غادي نزيد زيرو فوا ان. إذا كنلاحظ بأن إلا قارنا هادي مع هادي ولا درنا لا بروجيكسيون هنا دي في على دي تي شنو كتساوي زيرو، و
V au carré sur rho يساوي جوج fois EV fois B sur M. دونك هنايا كنلاحظ بأن دي في على دي تي عطاتني زيرو، يعني في راها كونستونت. إذا هادي عطاتني في كونستونت، بما أن في كونستونت فراه لو موفمون كيدايرة يونيفورم. وفي هاد العلاقة غادي نسامبليفيو بفي. إذا هنايا غنحيد في نختزل بها، وشنو غادي يبقى عندنا؟ يبقى عندنا في على غو ديال اش او دو بلوس كيساوي جوج او بي على لا ماس ديال اش او دو بلوس. اذا حنا كنقلبو على غو اللي هو الشعاع ديال المسار المنحني. دونك غو ديال اش او دو بلوس على في، انا غادي نديرو المقلوب، عطينا ام ديال اش او دو بلوس على جوج فوا او اللي هي لا شارج اليمونتير فوا بي. دونك هنا غو ديال اش او دو بلوس تساوي في فوا ام ديال اش او دو بلوس سور دو او بي. إذا نفس التعبير اللي كنقلبو عليه هو لقيناه. إذا لدينا في كونستونت، ام كونستونت يعني لا ماس ديال البارتيكول، لا شارج اليمونتير كونستونت، دونك بي كونستونت. إذا هنا غادي نقولو بأن ار ديال اش او دو بلوس فهو كونستونت. ولدينا سابقا بأن الصورة ثابتة و ار ثابت، إذا لو موفمون فهي موفمون سيركولير يونيفورم. موفمون سيركولير يونيفورم. دونك ار كونستونت قلنا تراجيكتوار اي سيركولير. إذا بالنسبة للسؤال 3 مطلوب منا أننا نحددو لو غابور ديال لو غايون ديال هاد المسار على لو غايون تاع هاد المسار، يعني لو غايون ديال او دو موان على لو غايون تاع اش او دو بلوس. إذا غادي نديروها هنايا ار ديال او دو موان على ار ديال اش او دو بلوس. إذا من ا تال دي فهذا هو القطر، غادي نحسبو شحال فيه. إذا فيه واحد جوج ثلاثة. إذا نعاودوها من ا تال دي، إذا ا دي على جوج، إذا هي ا دي على جوج، وهذا هو ا سي على جوج. إذا الناتج مختزل على بجوج بجوج غتمشي مع، إذا غيبقى عندي ا دي على ا سي. إذا عندي ا دي فيها واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية. إذا نديرو هنايا و ا سي فيها اثنان، إذا 8 على جوج هي 4. إذا لو رابور ديال هذا ار او دو موان على ار اش او دو بلوس هو 4. بالنسبة للسؤال 4 مطلوب منا مونطري كو لا ماس، خصنا نبينو بأن لا ماس نتاع او دو موان كتساوي هاد لا فالور. إذا هنايا غادي نديرو نفس لا ميثود اللي درنا في الأول. إذا هذا السؤال رقم 4. إذا حنا عندنا ار ديال اش او دو بلوس توصلنا ليه ديجا، لقينا فيه هو لا ماس ديال اش او دو بلوس فوا في على جوج او في. بالنسبة ل ار ديال او دو موان غادي نعوض فقط ام ديال اش او دو بلوس ب ام ديال او دو موان. عندهم ميم في حتى هما عندو جوج او في لا شارج، وهنا غادي ندير فوا لو شون ماغنيتيك اللي هو بي. وغادي نجي هنايا غادي نعوض ار او دو موان على ار ديال اش او دو بلوس، يعني هذا على هذا، يعني هذا على هذا، ونشوفو شحال غادي يعطينا. ار او دو موان على ار اش او دو بلوس شنو كيساوي؟ هو ام او دو موان فوا في على جوج او بي، يعني هذا هو على من على هذا اللي هو ام
ديال اش او دو بلس فوا في على جوج او فوا بي. إذا كل حاجة عوضنا بالتعبير ديالها، وهذا ما نساوش راه ديجا حنا لقيناه كيساوي 4. هنا غادي نختزل، غنختزل في مع في، بي مع بي، او لا شارج مع لا شارج، جوج مع جوج، وغادي تبقى عندي 4 شنو كتساوي ام ديال او دو موان على ام ديال اش او دو بلس. حنا كنقلبو على ام ديال اش او دو بلس، عفوا ام ديال او دو موان شنو كتساوي هي 4 فوا ام ديال اش او دو بلس. لابليكاسيون نيميريك 4 نضربها في هذا، هذا عندنا القيمة ديالو اللي هو ام اش او دو بلس، ها هي 6.68 10 أس ناقص 27. إذن التطبيق العددي غادي نلقاو لا فالور اللي كنقلبو عليها اللي هي 2.67 10 أس ناقص 26 يونيتي كيلوغرام. إذن هادي هي لا ماس ديال البارتيكول اللي كنقلبو عليها. هنا اللي معرفش منين جبنا هاد او دو موان، راه عندنا او دو موان لا شارج ديالو هي نيجاتيف، ولكن حنا في القاعدة راه كنديرو لا فالور ابسولي، إذا القيمة المطلقة ديالها هي جوج. عندهم ميم فيتاس، كاين في ميم لوشون، حيت جميع هاد النقط اللي كاينين هنايا فيها لوشون اللي هو يونيفورم. إذا شكرا على المتابعة.